وكمان ستي هي أقرب صديقة بالنسبة إلي. ما فيكي تتخيلي قديش في بيناتنا علاقة حلوة. أنا كنت حابة أقول لك شري إنه وأنا بدي أسمعك، بس البسيهم. بالإذن. إيه أستاذ ويلسون؟ تمام. ضروري كتير قول لشري إنه أنا وستو كنا دائماً نلتقي مع بعض بالوقت الغلط، وأكيد بسبب اللي صار هي أخذت عني فكرة غلط. هالشي مو بإيدنا، بس أنا متأكدة إنها ما بتحبني بسبب المواقف اللي صارت بيننا. شري لازم يعرف باللي صار بأسرع وقت. ماشي، أكيد منبقى منحكي. باي. جنفي، ممكن يجوا لعندي ناس هلأ وضروري شوفهم، تنطريني شوي؟ طيب، شو رأيك روح؟ تأخرت كتير وأكيد أهلي ناطريني. أنا ما رح أتأخر كتير بالاجتماع، كله نص ساعة. والله حاسة إنه رح تتأخر. منحكي على التليفون المساء. ما كان في شي مهم بدك تقلي لي إياه؟ بقول لك بعدين، باي. جنفي. الشنطة. أنا بحبك جنفي. أنا بحب، أنا بحبك كمان شري. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.